سلام فتوات تختتل تحميت يوب channel حجوين كمودرو أزانيتن أزانقعتن فيديوهات مس أفزي يخدون نحبوش كومنت تسحيزلكم مزي الله سناي مكتتال ذا فيديو قدنا مرايكم لايك جبرو ويلكم لكم كومنت صحفو شير بلو سبسكرايب كم زغبركم كا أرجع جايس موديل إيدن بحب شماريرة صار بدأت حنت فيديو سريع هلا تا فيديو رأيوه ناي حبش كومنت تايكم مسليخة لقم ما بيله نابخم قبله ود سلاسنا ودرو عفين خنا أي تسعرفوا كومنت خودخا خمازرخا خمن بيتخا خوجلخا وبخا نحمش تقرش المتر تلقيخا لا أي تسعرف سب ناي سيجارة يخللا لمنخا أب تصرقات حيلا وقعك كومنت أتخلى أي تتعرف سب لسراح يلخن خالي نجرخن دبت أسخن سبات خالي خن لقدفكم سبات يسيل آيتنا أسا أنا جيجنا قوليا مسمانم كورا درايكلي أو سوشيال ميديا خالد اللوات إنكارات تقول حنت أنا يا مسايت ورا درقوالي اللي مسايت ورا دريلا لأيك تعرف خلخن مورت نكاري خن تمسأل لي نأيك تري أخلخن نكاري سمعك نزخل ترديك نلو ماي بالحتنيا تنكارا وعرو إن تنكارا نسترموان زخونة قوالي اللان أو سوشيال ميديا همايي مالتيو بصراحة بتعرف ناس نأخاتهم لا نأخاتهم أتنتعات قدي في كرتا بسلاسة نبرو عخلنا بيت خدا داد خلنا دانم بيت خازي وسخا جزاد خاسي نعيك تتصرف نشتي عيد بري تمتعات تصرفني نسوكي تجري بلون أحتم كم زوركم كتصرفون خلخون جين بالطعم يزحم واي لصرف ما دخاتاتنا نجدد أنت مجاق صفا زي بالله دخاتاتي يقولوا ولا دك إسرائيل نصرفكي زي أدنايو سجت إلو أسجيتك أنا خزي سلاسان كلتن عمت جرأ جن عند حرزي محيشكي اسك 4 عمتك تصرفكين دابينش دابونا تمصيه كاريك طرح زوان كموصاري طنكاريخي اب ገጠር ወጽيخ እኮ ናይ ክረምት ዶኽ እህ ትመስል ነርኪ እኺ ኣብ ከተማ ኻንካዳ ኩሉ ሰብ ክምቸወ ነይሩ እንዲ ኣብ ገጠር ወጽ ሻዕ ሪአ መልካ በዓሉ ፈቲሑ ለለ ምስ ፈመስኪ حقوق فخنا في قوة حقي كي تسمعيه سجار يقاصل كله ود 10 ود 30 ود 4 يصلي اكم ودل ادو انا عد 30 نشغارا ግን የለመንኩይ ኮላይለ የጸረፍኩይ ታየር ከሚጣዋይ ካባና ዝጠንክር የለን ኣብ ስደት ኮይናሞ ግን ቦለላ ይበልናን ከማኸ ኤረን ሽኮር ወደ እስራኤል ሞ ከጻረፍ ፈቂድ ክለይ ዲኸ እመንኒ ገንዘብ ዘለዎ ወደ 80 ዓመት ክመርዓወኪዩ የዱ ሽኮር ቀሪብኪ ይኽና 30 አይትመከ أنا أبصبق سرح الله نتأ واي فاي ون علني تتصرف كخي يدبرك أيدبركني الشجرة يتبلي أبصراويت بحري نبرناندو تسحب ندخي حز قدي في كيس زيارة حميدة هنا حدا عركين يروح الشجرة جالس سحب لي دحر شجرة قديف ناس دحر عندي معلتي كاد سبب تتقنا خينه الشجرة سحري بس ثلاثة تقنا خن كيت سحب بخ تمام قريب
ጋይስ እስከ እዛ ጀብዕታ ሓፍትና ኸ ከም ስሪዋ ዘለኹም እንዳ ሳዕስዐት ሓንቲ ቪድዮ ሰሪሓላ ሓደ ሓውና ኸ መልሲ ሂብዋሎ ሕቡሽ ካብ ኮመንት ንዕኡ መልሲ ሂቦም ኣለዉ ኣነ ኸ ኮመንት ልቕም ኣቢለ ሒዘልኩም መፅእ ኣለኹ እታ ቪድዮ ራእይዋ ኮመንት ከንብበልኩም ምስ ሰውነትኻ ክትበዓስ እኮ ፀኒሕካ ኢኻ እዚ ኢላው ንብሮ ይምለሲ ቡኮ ኮይኑ ኢና ኢልና ብግልፂ ንዓመት ዕረፍቲ ለውፃ እኮ ይልመስል እንታይ ንዓመት ዕረፍቲ ንኣርሴናል ደጋፊ እኮ ይልመስል ቀጠና ወራጅ ኢና ኢልና ብግልፂ ብኦቨር ታይም ልላው ንብሮ ይምለሲ ኣማን ብኣማን ይደቂስ እኒኦ ኢና ኢልና ኣብዚ ዓለም ትሰመር ኢና ኢልና ስለዚ ስኻል የማን ልስኻል ፀጋም ተባሂልካ ተመራሪቕካ ምፍልላይ እሳያት ኣንኮ መማረፅ ኢና ኢልና ብግልፂ ወይለካ ኣትን ሰባት بخر لو مين خن عبلي ساعات لا باباي تغيره ديويس ما شرش ما شاط قرع خوني يلخني خن ما قصدت حشنوي تلعاتي تحبشا مثلا يا عيننا بقلص እንዳበልካ ሰሚዓትካ ኸይትኸውን ተገላሊፀን بقلص እንዳበልካ ገላሊጽከ ሕጥጥ በለ ከም ትገጽካ ኣይጠወኻን ዲኻ ባዓያ بأرسنال ما أيتم صانا زيا قلصيا قلص كعشة تبتيب زي فلت سب نا أرسنال يوقس نغرغن كان حنششلكا غير كان يا برافو يبل كراباتا أبي أحمد مسيلكم كحلافين حلافي مسيلكم أرى أرسنال وانشا أبي ومنبر وراج كاتنا خويني فلتن ويلكي بقلت أحنقرك መንግስትና ጦት ጊዜው ሲደርስ ይወርዳል የሚባለው እውነት ነው ለካ እውነት ነው አታውዲ አርሰናል አይተልዕል ናይ ውድቀት መጀመሪያ ኸይተኸውን አርሰናል ዋንጫ ኸዓተረት አይበልዕን ዝበለ በጥሜት ተላሂሱ ማሐዛፈት ለምስኮነ ና አርሰናል ተገምጢሉ ኸጸርፋ ይውላል ዝበሉንስ ነስኻ ይኸይድ ሃፒ አርሰናል ንመወዳታ ጊዜ ዋንጫ ኸወስድ ከሎ ጸጉርኻ ሙሉእ ይነርኩ ነፍሱን ሙሉእ ነይረኸውን مسحب شيء تسحق انتلهم نزا فيديو لايك جبروا نزا channel حدثت زهونكم كا سبسكرايب جبروا نخيط مدبنا نقصل جايز اذا حفتنا نعايز رخبه عدلنياي بمبال حنت فيديو سريح الله تا فيديو رايوامو ناي حبش كومنتاي كمسلي خام بحد خرينا قال مركب عدليو ناي مركب جن هيوتيو وحد واشي حقي جن حالكم صحفوا كومنتي بما يترايكوا ايت واحد اتلين حنيقات نكو توسخ دلير ولا معاك زي واحد الكس كما يرنا خنوفت زو حتى زرب نسو ما يصنحلنا سينجل لخي كنقاطبكي قال مركب عدليو نعاخ مركب جن موتي وحيدنا انت كم مراج لنا لك يا اخي كوحد انا روا عسير ممصار يغني زما بما يوحد صبو غيركي بعلخ وحدك اب كل تيصح اقديك على واحد اتنسخس انكو عملك عناي تخني اني اخي قص دد كما قبلي واحد لما انتي زا موبايلي كاب نغو
كاب نقول تعيتن امباركس فتوات تخطاتل تحميت تيب channel نلوم زدالكم مدبات إذا مستعذبكم ميم نيرم عجيبكم من تزناقعكم من تكونوا تصفى يقبر امباركس نلوم إذا سحقتكم دس زبلتكم كومنت أب كومنت صحفو دس زبلتكم كومنت أب كومنت صحفو سسنايو